لك أن تتخيل صديقي أن الحياة هادية وجميلة جدا، ولكن في يوم من الأيام اندلعت الحرب بين عالمي البشر والشياطين. كارثة قد حلت على العالم بأسره، حرب بين كائنات شريرة وأساطيل وجيوش البشر. ولكن ظهر شخص واحد وحسم هذه الحرب وأعلنها صريحة: قد وصل أخيرا بطل هذا العصر. فيا ترى ايه حكاية البطل ده؟ وهل الحرب هتنتهي بالسهولة دي؟ للأسف لا، فدي البداية مش أكتر. فعاوزك تركز معايا يا صديقي عشان حكايتنا النهاردة مش عادية، قصة وأكشن وإثارة مش طبيعية. ولكن قبل ما نبدأ يا صديقي حابب أقول لك حاجة بسيطة. أولا، لا تجعل محتوانا أو أي شيء يلهيك عن طاعاتك وفروضك الدينية أيا كان. وثانيا يا صديقي، دي قصة خيالية، يعني الكاتب كان قاعد في أمان الله فجت في باله فكرة فقعد يألف ويفنن ويغوص بخياله. فيا صديقي عليك أن تعلم أن كل هذا للتسلية مش أكتر، وإحنا كمان مفلترين كل حاجة في الفيديو ولا يوجد مشاهد غير لائقة بأي شكل من الأشكال. فيا ريت ما تعملش نصح وتدور على أنمي الأصلي. اللهم بلغت اللهم فاشهد. وكما اعتدتم دائما نذكركم بالصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. عاوز الكومنتات يا صديقي تتغرق بالصلاة على النبي، فمن صلى على النبي محمد مرة صلى الله عليه 10. فمفيش كلام يتقال بعد كده. والآن فهيا بنا نبدأ في سرد أحداث الحكاية. منذ زمن بعيد اندلعت حرب بين البشر والشياطين، حرب أزلية امتدت لآلاف السنين، إلى أن ظهر مقاتل أسطوري من جنس الشياطين. المقاتل الأسطوري سبارتا حارب الشياطين وتصدى لطغيان حكامهم، وإذ فجأة يطلق من سيفه وتميمته القوة الأكثر رعبا في العالم بأسره. عمل حاجز هائل جدا فصل العالمين عن بعضهم، وقسم التميم نصين وأعطى النصفين إلى أبنائه، ومن ثم اختفى البطل سبارتا للأبد. وتمر السنون والأعوام والحياة هادية جدا، وقصة البطل سبارتا أصبحت أسطورة من العصر القديم. وفي اليوم ده تم اقتحام متحف أثري من مجموعة مقاتلين، واحد فيهم بيعطل كل الكاميرات وبيجهز المتفجرات وبوم بيفجروا المدخل وبيدخلوا وبيقضوا على أول حارس يقابلهم وبيكملوا طريقهم وبيقتلوا أي حد يظهر قدامهم وبيسرقوا كل المجوهرات اللي في المتحف. وفي تلك اللحظات بيظهر شخص وراهم. ما كنتش أعرف إنكم عملتوا زي موحد كمان، وبتكون راسه شبه الأرنب وشكله مرعب جدا، وبيكونوا هيقتلوه لا بالهداوة كده، وبيمشي وسطهم وبيقول: انتوا الامريكان غراب قوي، بتقتلوا وتسرقوا مقابل 1.5 مليون، مع انه قدامكم الحاجة التي لا تضاهيها كنوز الارض كلها. فواحد بيقول: استنى، هو عارف منين المبلغ اللي دفع علينا عشان نعمل كده؟ ما انا اللي عرضته عليكم. وبيكسر الازاز وبيمسك سيف، وفجأة بتخرج منه هالة جبارة جدا. اخيرا سيف الفارس الشيطان سبارتا، اقوى اسلحة الجحيم. اوبا، شكل ده سيف الاسطوره سبارتا. فواحد من المقاتلين بيقول له: ما ترغيش كتير ما دام هتدفع اللي اتفقنا عليه، ولو عملت كده هنسيبك تمشي. فالارنب بيقول: لا ما تقلقش، هتاخدوا اللي تستحقوه. فلامح البصر بيطير رقبه المقاتل، فبيهجموا على كلهم بوابل من رصاصات، بس بيضحك وبيتصدى لكل الرصاصات بالسيف، وبيهجم على واحد وبيفرتكوا بضربه واحده، وفجاه بيظهر ورا اللي بعده وبيفلقوا نصين. الارنب ده مرعب جدا يا جدعان. وفي اللحظه دي بيجي كل حراس المتحف وبيحوطوه وبيتصدموا من الوحشيه اللي قتل بيها المجرمين. والأرنب بيقول: احنا دلوقتي واقفين على حافة ظهور عصر جديد، عصر الشياطين. وبيضغط على جهاز في ايده بيحصل انفجار ضخم جدا وتشتعل النيران في كل مكان في المتحف، والحراس كلهم بيموتوا. يا ابن المجنونة، هو ايه اللي بيحصل يا جدعان؟ ولا مين الأرنب ده؟ فعاوزك تركز معايا يا صديقي عشان زي ما انت شايف اهو داخلين على تحفة فنية سيخلدها التاريخ. في الوقت ده في انحاء المدينه بيكون في واحده معديه ومعاها ابنها الطفل الرضيع، وبتخبط في حد وشنطتها بتقع، فبتلم حاجتها. وفي تلك الاثناء بتحصل حاجه غريبه، وبيختفي الطفل وفجاه بيرجع تاني بس شكله مريب جدا وبيوقع لعبته. فالام بتاخده وبتروح عشان تجيب اللعبه، بس في اللحظه دي بتحس ان في حد جاي من وراها بسرعه، فبتخاف جدا وبتصرخ بعلو صوتها، وبيظهر 3 وحوش مرعبين جدا وبيمسكوها. بس في اللحظه دي حد بيصوب عليهم وبيجي شخص وبيهجم عليهم وبوم بيقضي على الاول وبيفرتك التاني وبيروح للاخير وبيديله
وبيديها حته شقلباز وبوم بيسيبه في نص راسه حرفيا وبينقذ الام. وده بقى يا سيدي دانتي بطل حكايتنا، واللي واضح كده انه هيبهرنا جامد قوي في الفتره الجايه. والام بتشكره على انقاذها، فبيقول لها لا ما تشكرنيش ده شغلي. فبتقول له بتشتغل ايه؟ فبيقول لها بكل بساطه صيد الشياطين. وفي اللحظه دي الطفل ايده بتتحول وبيقرب بسرعه ناحيه دانتي وهيسيبه، بس في اللحظه الاخيره بيبص وراه وبيقرب للطفل، وفجاه الطفل بيتحول وبيمسك دانتي، ودانتي بيخرج سلاحه وخلاص هيقتله. فالام بتوقفه، لا ده ابني. فبيقول لها ابنك ايه ده الشيطان. بس الام بتاخد ابنها وبتهرب بسرعه، فبيروح وراها بس ما بيلاقيهاش. ومن الناحيه الثانيه بتنتشر الاخبار عن الحادثه اللي حصلت وتفجير المتحف الاثري. الكاميرات لقطت وحش مرعب بجناحات، وكمان الارنب وهو واخد السيف واللي عمل المجزره دي كلها. والدنيا بتتقلب بسبب الصور دي. بس في الوقت ده كان في اجتماع لاقوى السلطات في امريكا بالكامل، وبيتكلموا عن هذه الواقعه. والعالم بيقول لهم ان في احتمال كبير جدا ان ده يكون هجوم ارهابي من الشياطين. فرئيس الجيش بيقول مستحيل، انت اكيد بتهزر. فنائب الرئيس بيقول العالم فيشر من ابرز علماء العالم فاكيد ما بيهزرش. فالرئيس بيقول بس اتاكدتوا ازاي ان دي شياطين؟ فالعالم بيقول له احنا فحصنا الحمض النووي من البصمات وتاكدنا، وخلوني اعرفكم مين هم عرق الشياطين. دول سكان عالم موازي لعالمنا، واسمه العالم ده هو العالم السفلي، او خلينا نقول الجحيم. واكتشفنا من فتره ان في حاجز يفصل بين عالمنا وعالمهم، بس ظهرت من فتره بوابه صغيره قدر من خلالها حبه شياطين انهم يدخلوا عالمنا، بس البوابه دي كانت ضعيفه وصغيره، وعشان كده الشياطين اللي قوتهم هائله جدا محبوسين في عالم الجحيم بتاعهم. بس ما تقلقوش من حاجه، فاحنا عندنا مجموعه من اقوى مقاتلين العالم في المنظمه اللي بيديرها نائب الرئيس، منظمه داركوم، والمسؤوله عن التصدي للشياطين. وفي الوقت ده بيجي واحد وبيقول يا نائب الرئيس لازم تشوف ده، وبيشغل فيديو متفرغ من الكاميرات اللي كانت بتصور في المتحف، وبيشوف الارنب وهو بياخد سيف سباردا ونازل دعكه في كل المقاتلين، وكلهم مصدومين من رعب قوته. والارنب بيقول من دلوقتي هتتفتح ابواب الجحيم، وانا عارف انكم بتشوفوا الفيديو دلوقتي، ولو عاوزين تقبضوا عليا فدوروا على الصياد. مين الصياد ده يا جدعان؟ والعالم بيقول يا ترى يقصد مين بالصياد؟ فنائب الرئيس بيتكلم اكيد يقصد صياد الشياطين. لازم تجمعوا كل صائد الشياطين في اسرع وقت، واعداء منظمه داركم بيتحركوا بسرعه جدا وبيقبضوا على كل صائد الشياطين، بس لسه ما قبضوش على واحد بس، وهو بطلنا دانتي، واللي قاعد في مطعم ومروق على باله على الاخر. وفي اللحظه دي بيحس بكارثه كبيره جايه، وبتكون شاحنه ضخمه بتترمى على المطعم، فبيتحرك بسرعه مرعبه جدا وبيمسك الناس اللي في المكان وبيستخبوا، والشاحنه بتدمر المطعم وبوم بتنفجر الشاحنه وكل حاجه حواليها. بس دانتي لحق ينقذهم وبيقول للناس الموجودين يهربوا. وفي تلك اللحظه بيظهر شخص وبيكون عارف دانتي، واول ما دانتي بيشوفه الصدمه على وجهه وبيفتكر اخوه اللي مات، وبيقول مستحيل انت مت، مش معقوله تكون انت اخويا فيرجل. بيهجم على دانتي بسرعه، بس على مين يا معلم؟ دانتي بيتفاداه وبيصيب ضربات كتيره، وبيكون ده الشيطان اللي كان متحول لهيئه الطفل، وهو دلوقتي متنكر بهيئه اخو دانتي اللي مات، وبيهرب بسرعه. بس هتهرب من مين بس؟ دانتي بيكسر الارض اللي تحته وبينزل للشيطان، والشيطان بيهجم عليه بسرعه كبيره جدا من ظهره، بس دانتي بيتفاداه في اللحظه الاخيره، والشيطان بيكون عاوز ياخد التميمه اللي دانتي معلقها في رقبته، ودانتي بيتبادل معاه ضربات كتيره جدا، وباين كده انه مستمتع بالقتال على الاخر. بس في اللحظه دي الشيطان بيتحرك بسرعه وبيمسك دانتي وبياخد التميمه بتاعته. ولكن في تلك اللحظة دانتي يصور غضبا وقوته بتزيد لدرجة كبيرة، وبوم بيصيب الشيطان وبيلزقه في الجدار حرفيا، وبياخد التميمة تاني وبيروح له وبيقول له ليه عاوز تاخد التميمة بتاعتي؟ فالشيطان بيضحك وبيقول له انت شكلك كده ما تعرفش حقيقتك ولا السر اللي ورا التميمة دي. وفجأة بيتحول لطائر وبيهرب بسرعة، ودانتي بيكون هيصوب عليه بس المسدس بتاعه اتكسر، وكل ده بسبب قوة قبضة ايده. ودانتي بيفكر يا ترى كان يقصد ايه الشيطان ده، ولكن على ما يبدو أن هناك سر غامض وراء بطلنا دانتي. ومن الناحية التانية نائب الرئيس بيحقق مع الصيادين، وواحد بيقول لهم انه يعرف حاجة عن حوار الارنب ده، وبيقول ان في شخص اسمه انزو بيكلف الصيادين بمهام مقابل فلوس، وكلفني قبل كده بمهمة لاصطياد وحش برأس ارنب. فاعضاء داركم بيروحوا لمكان انزو وبيحاول يهرب منهم، بس بيمسكوه وبيودوه لمكان التحقيق وبيسألوه عن الارنب. فبيقول ان الارنب ده جاله من فترة وكان عاوز منه انه ينفذ له مهمة خطيرة، بس الغريب في الموضوع كله انه طلب مني صياد واحد بس هو اللي ينفذ المهمة.
فالنائب بيقول صياد مين؟ فبيقول له صياد اسمه دانتي. اوبا الارنب ده اكيد وراه حكايه، واللي يختار دانتي بالظبط. وانزو بيقول مع ان دانتي ده غلبان ومحترم بس ماضيه مؤلم حبتين، يعني ابوه مختفي واخوه وامه ماتوا على ايد الشياطين، والعالم بيدور على ملف دانتي وبيلاقيه فعلا، وبيقول عيلته مجهوله ومفيش معلومات عنه كتير، بس الاكيد والظاهر عندي هو ان دانتي ده خطير جدا وقوته كبيره جدا. وانزو بيقول ده كل اللي اعرفه، ما تسالونيش عن مكان الارنب عشان ما اعرفش. فالنائب بيقول لا احنا عارفين مكانه وبعتنا قواتنا لهناك. فانزو بيقول ما تكملش اكيد ما حدش نجا، وفعلا ده اللي حصل. بس النائب بيقول نجا واحد بس وهو دلوقتي بيتعالج. وبعدها بيسال انزو عن سيف سباردا وبيقول له ان سباردا كان من اقوى قاده الشياطين ووقف في صف البشر وانقلب على ملك الشياطين والقى سحر جبار جدا من سيفه، وكمان تميمه سحريه واللي قسمها نصين عشان محدش يقدر يجمعها تاني. وبيكون فعلا في مكان لتميمه في سيف سباردا، والعالم بيقول ايوه التميمه دي هي السر اللي لو جمعناه وحطيناه في السيف هيختفي الحاجز اللي عمله سباردا، ولو ده حصل اكيد دي هتكون نهايه عالمنا وهلكنا قدام جيش الشياطين للابد. فالنائب بيقول مستحيل نسمح بده انه يحصل ومنظمه داركم هتمنع ده. والعالم بيقول ان الارنب معاه النص الاول من التميمه، وفي الوقت ده بيجي الجندي اللي نجا من الارنب. يا نائب رئيس الارنب قريب جدا من انه يلاقي النص التاني من التميمه، وانا سمعت الارنب وهو بيكلم حد وكان غاضب جدا وهو عارف مكان النص التاني من التميمه، وحاول ياخدها بس ما قدرش وهيحاول تاني، بس قال انه هيدبر مكيده للشخص اللي معاه النص التاني. وفي اللحظه دي النائب بيقول ايوه يبقى اللي معاه النص التاني من التميمه هو الصياد دانتي. معقول يا جدعان تكون التميمه اللي مع دانتي هي النص التاني لتميمه سبارتا؟ وبيجي اليوم اللي بعده، وهنا في مقر داركم بنشوف تجمع كبير جدا من صائد الشياطين واعداء داركم، وكل دول مجتمعين عشان يقبضوا على شخص واحد بس. فواحد بيقول واحد بس؟ ده احنا بقوتنا دي نقدر نخضع دولة كاملة. وفي الوقت ده بيجي نائب الرئيس وبيقول لهم التميمة دي هي هدفنا، والتميمة دي هتلاقوها مع شخص في الموقع اللي هقول لكم عليه، وخدوا بالكم لان صاحب التميمة دي هو شخص تعتبر الحكومة الامريكية تهديد خطير جدا لقوتنا، عنده قوة محدش فيكم يقدر يتخيلها. فواحد بيقول واسمه ايه سوبرمان ده بقى؟ فبيقول له اسمه هو دانتي، وبيوريهم صورته. فكلهم بيضحكوا، هو ده اللي المفروض نخاف منه؟ بس في اللحظه دي واحد بيتكلم وبيقول اضحكوا زي ما انتوا عاوزين، انا قابلت دانتي ده قبل كده وحابب اقول لكم انه مرعب بالمعنى الحرفي، بيقاتل بكل قوه وشراسه، ولو استهترتوا بيه فهيكون مصيركم هو الموت، انا عن نفسي هنسحب. فالنائب بيقول طب لو المكافاه كانت 500,000 دولار لو جبتوا دانتي ومعاه التميمه؟ فبيوافقوا كلهم، والخطه بتقول انهم هيبعتوا له انزو، وبعدها كل الصيادين هيهجموا عليه مره واحده واعداء داركم هيساعدوكوا. وبعدها الصيادين بيكونوا ماشيين، فواحده بتوقف صياد وبتقول له استنى انت، وبتخرج رصاصه وبتقول دي رصاصه بنستخدمها في قتل الشياطين، ودي لانها مزوده بحمض نووي اول ما بيتفاعل مع جسم الشياطين بيفجر احشائهم. وحاجه كمان الشياطين ساعات بيتظاهروا بانهم بشر، بس المحترفين اللي زينا بيقدروا يكشفوهم، وفي علامات لده زي مثلا ان في جسمهم علامات شيطانيه وفجاه بتقطع هدومه. اوبا الصياد ده في الحقيقه هو شيطان متنكر وبيتحول لهيئته الحقيقيه وبيهجم على النائب بسرعه كبيره جدا، بس في اللحظه الاخيره بتمسكه بتلزقه في الجدار وبتسيبه برصاصه في دماغه، بوم دماغه بتنفجر حرفيا. وبنعرف ان دي الملازمه ماري، ودي اقوى مقاتله في داركم كامله. وبعدها بينضم ليهم اندرز الناجي الوحيد من قطار الارنب. وبعدها بيمر الوقت، وهنا انزو بيروح لبيت دانتي، ودانتي بيظهر وراه وموجه سلاحه ليه وبيقول له قول لي بقى المهمه الاخيره اللي كلفتني بيها، كنت عاوز تسرق التميمه بتاعتي ليه؟ فبيقول له لا والله مش هنا، ده واحد دفع لي عشان اعمل كده. وفي تلك الاثناء كان عدد كبير جدا من جنود الجيش جايين ومعاهم الصيادين وكمان اعداء داركم وبيحاوطوا بيت دانتي بالكامل. وانزو بيقعد يتكلم مع دانتي عشان يلهيه وبيقول له صدقني يا دانتي انا بحبك زي ابني، ولو تطلب مني الامر اني احميك واخد الرصاصه مكانك هعمل كده. فدانتي بيقول له بتتكلم وكأني مفيش جيش ومقاتلين تحت عاوزين يقبضوا عليا. اوبا ده دانتي هارش كل حاجه من الاول للاخر. فينزو بيقول له اسمع يا دانتي هم عاوزين تميمتك، اديها لهم احسن من قتال الجيش المرعب ده، الكتره تغلب الشجاعه يا صاحبي. فدانتي بيغضب وبيقول له مستحيل اديهم التميمه عشان دي هديه من امي، وبتكون امه هي اللي ادتها له وقالت له احميها، والتميمه دي جزء من تاريخ عيلتهم ولازم تحافظ عليها يا دانتي. وفي اللحظه دي الصيادين بيقتحموا المكان وبيدخلوا من الشبابيك وبيوجهوا اسلحتهم لدانتي
دانتي وبيلف الكرسي، وكانت المفاجأة ده انزو متكتف في الكرسي. وفي تلك اللحظات دانتي بيكون واقف عند طاولة البلياردو وبيرمي كورة البلياردو بقوة كبيرة جدا، وبوم بتصيب الصيادين في رؤوسهم حرفيا، وبيهجموا بوابل كبير جدا من الرصاصات. بس المعلم دانتي بيتحرك بسرعة مرعبة جدا وفجأة بيختفي، وبيكون بيطلق النار معاهم وبيقول هو احنا بنصوب على ايه؟ هوبا ده جنون والله يا ابني. وبيهجموا عليه بكل قوتهم بس بيتفاداهم بكل سهولة وبيقضي على الاول والتاني والتالت، وفجأة بيظهر الاخير وبيكتفه وبيديله رجل بيرشقه في الجدار يا ابن اللعيبة. وبعدها بيشتغل سيفه وبيروح يشغل اغاني عشان اكون مستمتع برضه وانا بقاتل الباقي. وفي اللحظة دي بيدخل عدد كبير جدا من جنود الجيش، ودانتي بيزقل عليهم حديدة كبيرة جدا وبتجيبهم الارض على طول. وفي اللحظة دي بوم بقية الجنود بيقتحموا المكان وبيهجموا على دانتي بوابل ضخمة جدا من الرصاصات، بس دانتي بيتفاداهم بكل سهولة وبيقتل فيهم واحد ورا التاني وبيتصدى ليهم بسيفه وبيدغدغ فيهم ولا كأنه بيلعب مع شوية اطفال. بس في اللحظة دي بيظهر جندي وبوم بيخترق جسمه بضربة قوية جدا، ولكن في تلك اللحظة جسم دانتي بيتعالج بسرعة كبيرة جدا والجندي بيتصدم ازاي ده؟ فدانتي بيقول له لا ما تخافش، دي قدرة عنده من ساعة ما اتولدت، وبيمسكه ويجيبوا الارض. يا جدعان دانتي عنده قدرات غريبة جدا وشكلي في حوار كبير وراه. وفي اللحظة دي بقية الصيادين بيدخلوا وبيحاطوا دانتي، ومن الناحية التانية اعضاء داركم قاعدين بره وبيراقبوا اللي بيحصل، وبيتصدموا لما بيشوفوا دانتي عالج جرحه بسرعة كبيرة. والملازمة ماري بتقول انا عندي احتمال القوة دي بس هختبرها كمان شوية، وبتقول ان سبارتا لما تمرد على ملك الشياطين وحمى عالم البشر قرر انه يفضل في عالمنا، ومرت الاف السنين وهو مختفي. وانا حاسه ان دانتي ده له علاقه بسبارتا. اوبا معقوله يا جدعان يكون كلامها صح؟ وهنا دانتي بيكون قاعد يفرتك في الصيادين ولا كانهم لعبه في ايده، والصياد الضخم بيدخل بجنوده وبيقول لدانتي مش فاكرني؟ فبيقول له انت قابلتني في مهمه قبل كده. فبيقول له ايوه بس معلش بقى يا صاحبي في مكافاه ضخمه جدا على تميمتك دي، ايه رايك تسلمها لي ونقسم الفلوس مع بعض؟ بس طبعا دانتي بيرفض، فالضخم بيهجم بقوه كبيره جدا على دانتي. بوم دانتي بيمسك ايده في لمح البصر وبيديله بوكس بيلزقه في الجدار وبيجيب اجله حرفيا. عظمه على عظمه يا دانتي والله. وبقيه الجنود بيقاتلوا دانتي، وفي اللحظه دي بتكون الملازمه ماري واقوى المقاتلين في العالم هتدخل وتقاتل دانتي، وبتنط بسرعه كبيره جدا وبتدخل. دانتي بيهجم عليها بس بتتفادى في الجنود، وبتهجم على دانتي بسلاحها بس بتتفادى الهجوم في اللحظه الاخيره، وبيقول كنت هتصيبيني. فبتقول له خلاص سبتك. ودانتي بيشوف التميمه وكانت الصدمه دي صابت التميمه بسلاحها وبتسحبها وبتاخدها، ودانتي بيجري عليها بسرعه وبتقول خلاص فات الاوان، وبترمي قنبله دخانيه بتختفي. يا بنت الغداره دخلت في الزحمه وخطفت التميمه وهربت. بس دانتي بيغضب جدا وبيجهز سلاحه وبيجري وراها بكل سرعته وبيهجم عليها وهي كمان بتصوب عليه وبتصيبه. بوم بتنفجر الرصاصه في جسم دانتي وبتروح له وبتقول له كنت بتساءل مين الخارق ده وازاي عنده كل القوه دي، بس دلوقتي عرفت مهما خبيت فانت من عرق الشياطين. وبتقطع هدومه عشان تكشفه، وكانت خيبه الامل. البنت بتتصدم ازاي انت مش شيطان؟ بس ازاي والرصاصه انفجرت لما صابتك؟ ايوه يبقى انت هجين نص الشيطان ونص بشري. فبيقول لها انت بتقولي ايه؟ فبتقول له ايوه زي ما سمعت، وانا معايا السلاح اللي يقدر يقتل الشياطين. ولسه ما كملتش كلامها بيفلق سلاحها نصين، والبنت مصدومه من سرعته المجنونه فبتجري بعيد عنه وبتحاول تهرب، وده انت بيجري وراها وبتكون هتهرب بس على مين يا معلم؟ ده انت بيصيبها وبيمسكها وبيقول لها اسمعيني الاول انا مش شيطان انا بشري عادي. فبتقول له طب وبتفسر كل قوتك دي بايه؟ فبيقول لها عادي انا اتولدت كده عندي قدرات خارقه. وبياخد التميمه وبيقول لها وعاوزين ايه من التميمه بتاعتي؟ فبتقول له مش عارف كمان دي تميمه ايه؟ فبيغضب جدا وبيقول لها دي تميمتي. فبتقول له ايوه تميمتك يا ابن سلاله الجحيم، وبتلهي في الكلام وبتصيب في وشه وبتبعده وبتبدل التميمه بقنبله. بتصيب دانتي وبتهرب، بس دانتي بيقوم وبيدور عليها وبيدخل مكان معين، وفجاه بتظهر وراه وبتصيبه برصاص شل الحركه وبيقع على الارض وما بيقدرش يتحرك، وبتخرج حقنه وبتحقنها في رقبته وبتدخل ماده متفجره وبتقول له في حال هربت مننا وخرجت ضمن المنطقه اللي متحدده هتنفجر الماده دي وهتدمر شرايينك. دي كارثه يا جدعان، والمكان اللي استدرجت فيه دانتي ده هيكون شاحنتهم. يا بنت الغداره دي خبيثه خبث مش طبيعي يا جدعان، لقيت نفسها مش قادره تقاتله فاستخدمت خبث ملوش حدود وقبضت عليه بمكرها. حرفيا دانتي وقع في المصيده.
وبعدها العربيات بتتحرك وبيكونوا راجعين لمقر داركم، ودانتي قاعد يحاول يفك نفسه بس ما بيقدرش. وفي الوقت ده نائب الرئيس بيكلم ماري وبيقول لها انا عاوز اتكلم مع دانتي، وبيتكلم معاه فعلا وبيقول له احنا اتاكدنا ان في دم شيطاني في جسمك، وبيساله عن مين ابوه، فبيقول له ما اعرفش حاجه عنه. وبيقول لي دانتي عشان ما نقتلكش لازم تثبت لنا ولائك وتقاتل معانا قدام الشياطين. فماري بتقول لا يا رئيس مهما كان ده شيطان، فبيقول لها قوته خارقه لاقصى درجه والحرب مش هتخلص الا لو استخدمنا قوه زي دي في صفنا. وفي الوقت ده الطريق بيقف وبيكون في كمين على الطريق، وفي تلك اللحظات بيحصل انفجار مرعب جدا، وفجاه بيظهر صاروخ من بعيد وبوم بيصيب عربيه من عربيات داركم. وهكذا ظهر اخيرا الشر الحقيقي الارنب المتوحش، وبيصوب صاروخ ناحيه عربيه ماري بوم بيعمل انفجار خطير جدا والدنيا قلبت خراب حرفيا يا جدعان. وهنا اندرز بيروح للعالم وبيقول له هات التميمه انا هقدر احميها. ومن الناحيه الثانيه بيظهر 3 شياطين عند ماري، وكمان بيجي الشيطان اللي بيتحول لاجسام البشر، وفي اللحظه دي بيجي الشيطان خامس وشكله عنده قوه مرعبه جدا. ده شكل الارنب جاي يخلص عليهم. ومن الناحيه الثانيه الارنب بيظهر لبقيه اعضاء داركم، فبيهجموا عليه بواب المرصات بس بيتصد لهم كلهم، لو بيردها في واحد وبيقتله، وقائدهم بيهجم على الارنب بكل قوته. بس على مين يا معلم؟ الارنب بيخرج السيف وبوم بيفشخهم كلهم بضربه واحده. يا جبروتك يا جدع. وبعدها بيروح للعالم واندرز وبيقطع كل الاتصالات عشان ما حدش يشوف اللي بيحصل. ونائب الرئيس بيتضايق جدا، لازم نتصدى ليه، لازم نحمي التميمه. وهنا ماري بتقتل الشياطين وبيكونوا ماسكينها ضرب ومشرح منها. نرجع تاني للارنب، وفي اللحظه دي اندرز بيديله التميمه. هو ايه اللي بيحصل بالظبط؟ والعالم بيقول له انت بتعمل ايه؟ فبيقول له انا اسف بس انا عندي طفلين ولازم احميهم. فبيقول له يا غبي ما كده العالم كله هيتدمر. وفي تلك اللحظه الارنب بيظهر قوه هائله جدا وبيدمج جزئين التميمه ببعض بوم بتنفجر قوه مرعبه جدا. مش معقوله، خلاص دي النهايه. بس العالم بيقول للارنب انت ليه ما كسرتش الحاجز؟ ما انت معاك كل حاجه اهو، ولا لا انت ناقصك مفتاح فك الشفره مش كده؟ فبيقول له بالظبط كده. والعالم بيهجم على الارنب بس الارنب بيصيبه بالسيف باصابه خطيره جدا، وبعدها بيسيب اندرز وبيرميه بره الشاحنه. وفي اللحظه دي الارنب بيحس بألم مرعب جدا وبيكون في جهاز غريب جدا متركب في قلبه. والعالم بيقول يا ارنب وريني هتهرب من دي ازاي، وبيرمي عليه قنبله وكانت خيبه الامل. الارنب بيردها له تاني وبيقفل الشاحنه وبعدها الارنب بيمشي. وكل ده ودانتي مش عارف يفك نفسه، بس اندرز بيشوفه وبيفكه، فبيتحرك بسرعه وبياخد سيفه وبيهجم على الارنب بقوه كبيره جدا. بس الارنب بيكون هيصوب على اتوبيس مليان اطفال اوبا. ودانتي بيتحرك بسرعه كبيره جدا والارنب بيهجم بصاروخ خطير لاقصى درجه وخلاص هيسيبهم. بس في اللحظه الاخيره دانتي بيتصدى ليه بسيفه وبوم الصاروخ بينفجر. بس على مين يا معلم؟ دانتي بيمتص كل الانفجار ده، بس الارنب بيركب العربيه وبيهرب، وبقيه الشياطين بيروحوا معاه وبيهربوا بالعربيه. بس دانتي ما بيسكتش وبيركب موتوسيكل وبيقول لازم ارجع التميمه، وبينطلق وراهم بسرعه هائله جدا. والشياطين بيهجموا على دانتي بس ولا بيشغلوا يابا، بيتفاداهم بكل سهوله. بس الشيطان بيزول عليه عربيات وخلاص هتصيبه، بس بيتحرك بسرعه وبيتفاداهم. والشيطان التاني بيهجم عليه بسلاح ناري مرعب جدا، بس دانتي بيمسكه وبيتصدى لكل ضرباتهم وبينط عالي جدا وبوم بيسيب اول واحده. والتانيين بيهجموا عليه بس بيلف لهم وبيهجم عليهم بسرعه كبيره ودب بالموتوسيكل وبيفرمهم حرفيا يا ابن اللعيبه. والارنب بيقول يلا كمان انا واثق في قدراتك. هو بيقول ايه ده يا جدعان؟ وبعدها قائد الشياطين بيهجم على دانتي بقوه بس بيتفادى في اللحظه الاخيره، وبيهجم عليه تاني بس بيتصدى ليه بسيفه وبيتبادر ضربات معاه. بس فجاه بينط دانتي وبيديله واحده بيطيره بعيد وبيكمل جري ورا الارنب. والارنب بيقول يلا اطلق الاعلان لقوتك. والصدمه ان في اللحظه دي بتنطلق شراره من عين دانتي وقوته بتزيد بشكل مرعب جدا وعينه شكلها بيتغير وبينط بقوه هائله جدا وخلاص هيمسكه وبوم رقبة دانتي بتنفجر بقوة مش طبيعية، وبتكون الشريحة اللي ماري دخلتها جوه جسمه انفجرت لأنه عدى الحدود المطلوبة. دانتي كان على بعد خطوة واحدة ويمسكه. مستحيل يا جدعان، حرفيا دانتي وشه مشوه بالمعنى الحرفي. والأرنب بيضحك وبيقول له باين كده إن لازم أضغط عليك أكتر يا ابن سبارتا. صدمتهم بكل المقاييس، مش معقولة اللي بيقولوا ده يا جدعان. دانتي ابن سبارتا. وهنا الشيطان المتحول بيروح وبيتحول لعضو من جنود داركم، وكل ده عشان يقدر يتجسس ويدخل وسطهم. وبعد المجزره اللي حصلت دي ماري بتجمع كل جنود داركم وبيكونوا هيروحوا يهجموا على المكان اللي الارنب راح له. ومن الناحيه الثانيه بيكون الشيطان واخد دانتي وطالع بيه على طياره، ودانتي بيفتكر وهو صغير لما امه ادت له التميمه دي وادت لاخوه الصغير فيرجل النص الثاني للتميمه. وطول الوقت كان دانتي بيسال امه عن ابوهم، بس كانت بتحكي له قصص عنه بس وما شافوش ولا مره في حياته. وبعدها بيفتكر الارنب وهو بيقول له
له يا ابن سبارتا. وفي اللحظه دي دانتي بيصحى وبيلاقي معاه انزو نائب الرئيس وكل الاشخاص المهمين في الدوله وكلهم مربوطين ومحبوسين في الطياره دي. وفي اللحظه دي بيجي الشياطين الاخوه، واحد بيقول اخيرا صحيت، وبيقول لدانتي صحيح الارنب ساب لك الفيديو ده، وبيروحوا بيشغلوا. والارنب بيقول احب ابشركم واقول لكم ان انتوا كلكم هتموتوا، بس ده لو ابن سبارتا ما قدرش ينقذكم. فكله بيتصدم، ابن سبارتا مين؟ وفي الوقت ده ماري وبقيه الجنود وصلوا للمبنى اللي موجود فيه الارنب، وماري بتقول اهم حاجه دلوقتي اننا ناخد التميمه منه قبل ما يفعلها وكل حاجه تنتهي. ولسه ما كملتش كلامها البيبان بتتقفل، وكانت الصدمه بيكون كان نصب لهم فخ، وبيسمعوا صوته من السماعات وبيقول دلوقتي دخل المبنى بتاعنا مجموعه شريره اسمهم داركوم، كل اللي عليكم تعملوه انكم تبعدوا عنهم. وبيكون في شياطين موجودين في المبنى ومستخبيين وبيقفلوا عليهم البيبان، ومجموعه ماري بيكونوا ماشيين بحذر وكله قلقان. وفي اللحظه دي بيظهر الشيطان من وهم بيقتل اول واحده في غمضه عين، وكله بيتصدم وكلهم بيهجموا عليه بوابل كبير جدا من الرصاصات، بس بيصد عليهم كلهم وكمان بيقتل فيهم واحد ورا الثاني. الشيطان المتحول بيستخبى، وفي اللحظه دي بتيجي شيطانه الشوك وبتهجم عليهم كلهم، وحرفيا اعداء داركم قاعدين يموتوا واحد ورا الثاني من غير اي رحمه. والشيطانه بتهجم على واحده بكل قوه، بس جوزها بيجري عليها بسرعه بياخد كل ضربات مكانها وبيموت هو كمان. واعداء داركم مش قادرين يعملوا حاجه، والشياطين نازلين فيهم دعك من غير ذره رحمه. وفي اللحظه دي الشيطانه بتكون هتقضي على البنت، بس ماري بتهجم عليها من ظهرها، لكن الشيطانه بتهجم على ماري وبترزعها في الجدار وبتمسكها من رقبتها وخلاص تقتلها، بس البنت بتكون هتصاب على الشيطانه وخلاص تنقذ ماري. بيجي قائد الشياطين وبيديلها واحده بيجيب اجلها، حرفيا دي مجزره بكل معنى الكلمه، كلهم ماتوا ولسه باقي ماري بس، والشيطانه خلاص تقتلها. بس في اللحظه الاخيره ماري بتفلت منها وبتجري على الاسانسير وبتدخل جواه، والقائد بيهجم عليها بسرعه والاسانسير بيقفل قبل ما يصيبها، وبكده قدرت ماري تهرب منهم بطلوع الروح. وماري حرفيا محطمه وقلبها مكسور من بشاعه المناظر اللي شافتها، كل مجموعتها ماتوا في خلال ثواني معدوده، حرفيا مجزره ابادتهم واحدا تلو الاخر في لمح البصر. نيجي هنا بقى للطيارة اللي فيها دانتي والباقي، والارنب بيقول له ايوه يا دانتي انت ابن سبارتا وانت نص الشيطان ونص بشري، ولازم تعترف بده، وفي اكتر من دليل يثبت كلامي زي مثلا قوتك الخارقة دي، وغير كده إيه اللي هيجيب معاك نص التميمة بتاعت سبارتا. انا اقول لك بقى ابوك ادى لامك التميمة كاملة وهي ادتك النص الاول، واخوك خد النص التاني، والاتنين معايا دلوقتي، وانا ممكن ما اقعد اديك ادلة للصبح بس ده مش وقته. وانت كمان واضح من شكلك حتى انك من نسل الفارس العظيم سبارتا اللي حكم علينا كلنا بالعذاب طول حياتنا بسبب الحاجز اللي عمله غدر بملك الشياطين وحبسنا في الجحيم، وهو عايش كبطل بين البشر، وانت دلوقتي بتعمل زيه وقاعد مع البشر. بس ده مش موضوعنا دلوقتي، الطيارة دي مفخخة بالمتفجرات واللي هيفجرها اتباع اللي معاكو، بس لحسن حظكم ان معاكو ابن سبارتا، ولو نجح انه يخرج قوته الشيطانية فساعتها بس هتقدروا تنجوا من هنا. وبعدها بيقطع الاتصال. يا جدعان شكل الدنيا هتولع على الاخر في الاحداث الجايه. ونائب الرئيس بيقول اسمع يا دانتي انا كنت شاكك فيك من زمان انك ابن سبارتا فعلا، بس المهم دلوقتي انك تنقذنا من هنا. وبعدها انزو بيقول له دانتي يلا فعل قوتك الشيطانيه، فبيقول له ما اعرفش ايه القوه دي اصلا. وفي اللحظه دي بيجي الشيطان وبيروح يستفز دانتي وبيقول له يلا وريني هتقدر تعمل ايه ولا مش هتقدر تعمل حاجه، ما انت ما قدرتش تعمل قبل كده لما امك واخوك ماتوا قدام عينك. في اللحظه دي دانتي بيغضب وبيقوم وبيقول ساعتها انا كنت طفل صغير ضعيف، اما دلوقتي فانا اللي هقضي عليكم هنا. وفي اللحظه دي بيفك نفسه بكل قوه. اوبا ده شكل دانتي هيعمل معاهم الصح. نرجع تاني لدانتي اللي بيتبادل ضربات كتيره جدا مع الشياطين الاخوه وبيهجموا عليه بنيران قويه جدا، بس مش فاده في اللحظه الاخيره، ودانتي بيتضايق جدا وبيهجم عليهم، بس واحد بيلوح بايده بس وبوم بيرزع دانتي في جدار الطياره وبيقول له شكل كده القوه اللي اداها لك سبارتا مش شغاله. واحد بيمسك دانتي وبيرزعه في الارض وبيرفعه وبوم بيسيبه ضربه فتاكه حرفيا. ودانتي بيفتكر اخر لحظات شاف فيها امه وهي بتموت قدام عينيه، فبيتضايق اكتر وبيتفادى ضربه الشيطان، بس الشيطان التاني بيسيبه ضربه تانيه وبيسيبوه هما الاثنين بضربات كتيره جدا وبيلعبوا بيه كوره حرفيا. وكل ده ودانتي بيفتكر اخوه وامه هما بيموتوا قدام عينه وبيقع على الارض، وواحد بيروح له بوم بيصيب ضربه مرعبه جدا، ودانتي خلاص بيخرج اخر انفاسه وبيفتكر امه وهي بتقول له ابوك كان محارب شجاع جدا وما اتخلقش الاقوى منه، حارب جيوش من الاشرار لوحده وكله من اجل حريتنا. وفي تلك اللحظه بتشتعل نيران غضب دانتي واخيرا بتتفاعل قوته الحقيقيه، والشيطان بيهجم عليه وخلاص هيسيبه، بس على مين يا معلم؟ دانتي
ودانتي بيمسكه بايده واللي اتحولت لهيئه مرعبه جدا. ودانتي بيقول ايوه زي ما انت قلت انا زي ابويا وهقضي عليك دلوقتي زي ما قضى عليكوا زمان. بيطير الشيطان بقوه هائله جدا والنائب مصدوم. ده انت مرعب جدا يا دانتي. واخيرا بيعترف دانتي انه ابن البطل سبارتا وده جزء صغير من قوته الجباره. والشياطين بيكونوا هيفجروا الطياره بس واحد بيقول لا استنى لحظه هقضي عليه ونقوله انه مات في الانفجار. وبيخرج سلاحه وبيهجم بسرعه على دانتي بس دانتي بيختفي وبيتفادى ضربه في لمح البصر. والشيطان بيهجم عليه بضربات كتيره جدا بس دانتي بيتفاداه بكل سهوله. ومن هنا بدات العركه اللي بجد. دانتي بيقطع ايده في لمح البصر وبياخد سيف وبيهجم عليه بيخترق جسمه بكل وحشيه وبيقضي عليه نهائيا. واخوه بيتضايق جدا لا انت قتلت اخويا. وبيخرج جهاز المتفجرات وبيكون هيفجر الطياره ودانتي بيجري عليه بسرعه لا هنموت كلنا كده. وبيضغط على الزرار الطياره بتتدمر كلها حرفيا وكل اللي فيها بيقعوا والشيطان بيطير بعيد عنهم. ودانتي بيجري بسرعه على اجزاء الطياره وبيجيب شنطتين باراشوت وبينط بسرعه جدا وبيروح لواحده وبيلبسها باراشوت وبيروح لواحد تاني وبيلبسه باراشوت هو كمان وبيفتحوا له. وفي تلك اللحظات دانتي بيحس باحساس فوران كبير جدا جوه جسمه وبيفتكر كلمات الارنب انت ابن سبارتا. وبيفتكر امه كمان وهي بتقول له لازم تحمي التميمه. فبيغضب اكتر واكتر وبيفتكر كل لحظه وامه بتخبيه فيها في وقت هجوم الشياطين عليهم. ودمه بيغلي بصوره مش طبيعيه وبيصرخ بعلو صوته والان سيشهد العالم القوه الاسطوريه لابن سبارتا. وبيتحول دانتي لهيئته الشيطانيه وبيطير بسرعه جدا وبينقذ بقيه الناس اللي معاه بس لسه فاضل انزو وخلاص هيخبط في مبنى عالي جدا. بس دانتي بينطلق بسرعه مرعبه جدا وبيمسكه في اللحظه الاخيره. بس في اللحظه دي بيجي الشيطان بسرعه كبيره جدا وبياخد دانتي معاه. ومن الناحيه الثانيه الشياطين بيدوروا على ماري. وفي الوقت ده وصلت كل قوات داركم ومحوطين المبنى بالكامل. وهنا بيجي قائد الشياطين وبيروح لمكان غريب وبيدخل على شياطين كتير جدا محبوسين تحت الارض وبيقول لهم جهزوا عشان نشل الحرب الاخيره على البشر. وهنا ماري بتدخل مكانه وبتصدم من البشاعه اللي شافتها. بتلاقي جثث الشياطين مشوهين حرفيا والشيطان بيكون بيتألم بقوه شديده جدا وبيقول لها اقتليني. فبتعمل كده فعلا وبتقتله وبترحمه من العذاب اللي كان بيتعذبه. وفي اللحظه دي بيجي جندي من داركم بس في الحقيقه ده بيكون الشيطان المتحول. وبعدها بتمشي معاه وبتقول له انها شافت شياطين تانيين بس مختلفين عن الشياطين اللي نعرفهم فدول طيبين جدا. فبيقول لها بس صدقيني ما دام جايين من ماكاي فما فيش منهم اي خير. فبتصدم وبتقول له انت قلت ماكاي. فبيضحك وبيعرف انه خلاص اتكشف وبيهجم عليها بس بتتفاداه. وبيكون اسم ماكاي ده محدش يعرفه غير الشياطين. وماري بتنط وبتهجم عليه بتصيب بقوه جدا فبيتحول لشكله الحقيقي وبيهجم عليها بضربات كتيره جدا وبيصيبها في كتفها بقوه كبيره وبيديها بوكس بيطيرها. والشيطانه الاشواك بتشوفها والشيطان بيمسكها ودي بيرشقها في الجدار وبيروح لها وبتكون خلاص مش قادره تعمل حاجه وبيهجم عليها وخلاص يقتلها. لا استنى عندي عرض ليك. وبتقول له انا عارفه انك عاوز تتنكر بهيئه شخص مهم في داركم عشان تقدر تتسلل لهناك فممكن تسيبني عايشه وتتنكر بشخصيتي. فبيوافق على كلامها وبيتنكر فعلا. وفي الوقت ده شيطانه الشوك بتيجي بسرعه كبيره جدا وبتشوف ماري قدامها فبتهجم بكل قوتها وبتصيب ضربات خطيره جدا. بس المفاجأة ان ده كان الشيطان المتحول وبتظهر ماري وراها وبتصيبها بكل قوتها وما بترحمهاش وبتجيب اجلها حرفيا. يا نهار ابيض يا جدعان ايه كمية الذكاء والخبث ده حرفيا خبث غير متناهي. وبعدها ماري بتدخل اوضة التحكم وبتشوف الشياطين الطيبين من الكاميرات وبتشوف كمان قوات داركم بره المبنى وبتكون هتفتح البوابات بس في اللحظة دي الكاميرات بتشوفها وبتصنفها على انها دخيلة وبتفتح البوابات تلقائيا والقوات بتدخل. وماري مش فاهمة هو ايه اللي بيحصل هنا وبتقول ايوه ده فخ بس خلاص فات الاوان. وبيلحقوش يطلعوا بيحصل انفجار مرعب جدا وبيقتل مجموعه منهم والباقي نجا. ومن الناحيه الثانيه الشيطان بيهجم على دانتي بكل قوته بس من غير اي فايده. دانتي قاعد يلعب معاه حرفيا ودانتي بيهجم عليه بسرعه كبيره جدا وفجاه بيظهر وراه بسرعه مجنونه وبوم بيديله رجل بيلزقوا في العماره اللي تحتهم. وبيروح له بيقول له انتوا خدتوا مني التميمه بتاعتي وهقتلكوا واحد ورا الثاني لحد ما اخدها قول لي هي فين. وفجاه بيرزعوا بوكس بيدمر المكان كله والشيطان بيقول له مع الارنب ودانتي بيكون خلاص يقضي عليه. بس في اللحظه دي بيحصل انفجار في مكان بعيد وبيكون ده الانفجار اللي في مبنى الارنب. ودانتي بيقول على ما اعتقد ان ده مقركم. نرجع تاني لماري اللي بتكون خايفه جدا وبتشوف كوابيس قدامها حرفيا. وفي اللحظه دي بيجي قائد الشياطين وبيهجم عليها بس بتتفاداه في اللحظه الاخيره وبتجري بكل سرعتها وبتكون مرعوبه جدا منه. عندها حق بصراحه الشيطان ده بالذات قوته مرعبه جدا يا جدعان. وبتجري بسرعه وبتوصل لطريق مسدود وبتخبط على بابه وبتحاول تفتحه بس في اللحظه دي حد بيفتح الباب ويقول لها امشي من هنا. فبتترجاه وبتقول له انا عارفه ان الارنب بيهددكم بس مفيش وقت لازم اهرب منه باي طريقه. وفي تلك الاثناء الشيطان بيجري في كل حته وبيقرب من مكانها خلاص هيلاقيها بس ما بتكونش موجوده وبيكون دخلوها. فبيروحوا بيخبط عليهم وبيسالهم عنها وبيقول له لا مفيش حد هنا. واول ما بيشيل الرداء من على دماغه
كانت الصدمة مش معقولة، دول شياطين. وبتكون كانت مفكراهم بشر محجوزين هنا، وماري بتكون خايفة جدا تتكشف، بس الشيطان بيمشي وبعدها ماري بتخرج من مخبأها وبتوجه سلاحها عليهم. فالراجل بيتصدم، انت بتعملي ايه؟ ده انا ساعدتك. فبتقول له انتوا شياطين وفي صف الارنب. فمراته بتتكلم وبتقول دي بشرية مفكرة ان كل الشياطين واحد، بس لا احنا هربانين. فبتقول لها هربانين من ايه؟ هربانين من ماكاي، او زي ما بتسمونه الجحيم، وده العالم بتاعنا واللي اتحبسنا فيه وكنا بنعيش في دمار وجحيم طول الوقت. وده لان الشياطين الضعاف اللي زينا بيستعبدوا دائما من الشياطين الاقوياء، وحتى الهواء اللي بنتنفسه هو سم قاتل، ما بيقدرش يتنفسه غير اقوى مقاتلين ماكاي. وماري بتقول طب وجيتوا هنا ازاي؟ فبيقول لها عن طريق جهاز الارنب اخترعه، بيفتح بوابه صغيره بتوصلنا بالعالم ده، وجينا عشرات العائلات وهربوا معاه لهنا، واحنا دلوقتي مستخبين منكم انتم البشر عشان انتم ما بتحبوناش، ولازم نخضع لاوامر الارنب المجنون ده. فبتقول لهم هو بيعمل ايه يعني؟ فبيقول لها بيعمل تجارب شريره جدا على الاطفال اليتامى، واحنا مش عاوزين حاجه غير النجاه. فماري بتصدقهم وبتقول لهم ما تقلقوش، انا هبعت لفرق الدعم يجوا ويحموكوا وياخدوكوا من هنا، وبعدها بتمشي. نرجع تاني لماري اللي بتتواصل مع بقيه القوات اللي نجت من الانفجار، وبتكلمهم وبتفتح المايكات وبتكلم كل الشياطين اللي محبوسين هنا، وبتقول لهم انا الملازمه ماري وما تقلقوش، كل القوات هتجيلكوا دلوقتي وينقلوكوا لبر الامان، وانا عارفه ان احنا اذيناكوا كتير بس دلوقتي احنا عارفين حالتكم كويس. وبعدها بتكلم قوات داركم وبتقول لقائدهم دول مش اشرار، دول طيبين وكمان ساعدوني وانقذوني من الشياطين الاوغاد التانيين، فانا مدينه ليهم بحياتي. وبيوافق انه يدخل ويساعدهم. وماري بتكون هتروح وتدور على الارنب، وبتبص في جهاز التتبع وبتشوف اشاره دانتي بتقرب بسرعه ناحيتها، وبيكون فعلا الشيطان ماسك دانتي وطاير بيه هنا، وبيدخلوا المبنى وبيكون هيهجم على دانتي وهو واقع على الارض. بس في اللحظه دي بتيجي ماري وبتسيبه في دماغه وبتقضي عليه، وبيقعدوا يتكلموا. وفي الوقت ده دانتي بيشوف جهاز ارسال فبيشغله وبيوصلهم بالارنب، وبيقول لهم دلوقتي جيشي هيوصل للمدينه وهيقتلوا كل السكان، بس لو دانتي جالي مش هعمل كده. وبيكون فعلا جمع جيش كبير جدا من الشياطين. وبتقول ماري للارنب بس في حاجه غريبه، انت معاك جزئين التميمه وسيف سباردا، ليه لحد دلوقتي ما فتحتش الحاجز؟ وليه ما قتلتش دانتي لحد دلوقتي مع انك كنت تقدر؟ ايه المميز في دانتي؟ فدانتي بيقول لها لو ما كنتش تعرفي بس انا طلعت ابن سباردا. فبتصدم، ازاي ما تقوليش حاجه زي كده؟ يعني انت دلوقتي محتاج دم دانتي عشان تفعل قوه السيف وتفتح الحاجز، وانا دلوقتي كشفت خطتك. فبيقول لها احييكي على ذكائك ده، بس برضه دانتي هيجي لي عشان ينقذ الابرياء اللي هيموتوا. وفي الوقت ده بيكون الشيطان المتحول عايش وبيتحول لهيئه جندي من داركم. وفي الوقت ده الجنود بيحرروا الشياطين الطيبين، والقائد بيكلم نائب الرئيس اللي بيساله انتوا دلوقتي بتعملوا ايه؟ وبيقول له على اللي حصل وهم دلوقتي بيعملوا ايه. فبيقول له انت غبي، دول شياطين في الاول والاخر. وبيكلم كل الجنود وبيقول لهم انسوا اوامر ماري دلوقتي، دي اوامر مننا، اقتلوا كل الشياطين. دي كارثه يا جدعان. وفي الوقت ده الشيطان المتحول بيروح لاوضه الكاميرات وبيشهد بأم عينيه اقذر خيانه في تاريخ الحياه على كوكب الارض. جنود داركم بيطلقوا كل رصاصاتهم في قتل الشياطين الاطفال والابرياء، وبيسفكوا دمائهم من غير ذره رحمه. والمتحول مش مصدق بشاعه المنظر اللي شايفه، انتوا البشر الشياطين الحقيقيين مش احنا. والارنب بيقول لماري هتدفعوا حساب كل اللي عملتوه دلوقتي واللي عملتوه في الماضي. وبعدها ماري بتكون مصدومه جدا وبتوري لدانتي صور لاعضاء داركم على الجدار، وبتقول ايوه مستحيل، هدف الارنب مش بس انه ياخد التميمه، لا هدفه الاكبر هو تدمير داركم. وهنا المتحول مصدوم من اللي شافه، دول هم الشياطين الحقيقيين، قتلوهم من غير اي رحمه، بس صدقوني هتدفعوا الثمن غالي قوي. وبيخرج زر الطوارئ والتفجير الذاتي وبيضغط عليه وبوم تنتشر التفجيرات في كل شبر في المبنى، وكل الجنود بيموتوا في ثواني معدوده، والمتحول كمان بيموت معاهم. بس دانتي بيحس بالانفجار وبيمسك ماري وبينط بسرعه جدا وبينجو من الانفجار. وحرفيا يا جدعان غدر البشر ملوش حدود، حتى الشيطان ضحى بنفسه عشان ينتقم للشياطين اللي من بني عرقه. لحظه مأساويه لأبعد درجه، ليس كل من هو بشري فهو انسان. ماري كانت نيتها انها تنقذهم، بس الشيطان نائب الرئيس قرر انه يسفك دمائهم من غير رحمه. وفي الوقت ده الارنب بيفتكر ماضيه وبنعرف انه كان بشري، ولما كان صغير عاش طفوله وحشه وقاسيه جدا. وفي يوم من الايام كان نازل من بيته، فحصلت حاجه غريبه غيرت مجرى حياته بالكامل، وهي ظهور بوابه لعالم اخر. وعشان يهرب من حياته القاسيه دي دخل عالم الجحيم بالمعنى الحرفي، وكان ده عالم الشياطين. وفي شيطان كان هيقضي عليه، بس في حد بيشده وبينقذه، وبيكونوا دول الشياطين الطيبين انقذوه، وعاش اتربى معاهم وبقى بيحبهم وهم بيحبوه جدا، وحس بمعاناتهم في الجحيم ده. وعشان كده قعد يذاكر ويدور لحد ما اخترع جهاز للقدره انه يفتح بوابه لعالم البشر. ومرت السنين لحد ما كبر وخد مجموعه كبيره من الشياطين الطيبين معاه، وفتح بوابه فعلا ودخل لعالم البشر، وكان بينقل مجموعه
تجمعات وعائلات كتير لهناك. وفي تلك الاثناء منظمه داركم كشفت سرهم وعرفت ان في شياطين مستخبين في مبنى معين، فراحوا المبنى ده. وفي الوقت ده بيكون الارنب بينقل المجموعه الاخيره. وفي تلك اللحظات داركم دخلوا المبنى وقضوا على الشياطين اللي شافوهم وخلصوا عليهم من غير اي رحمه. وفي اللحظه دي شافوا البوابه بتتفتح والارنب وبقيه العائلات كانوا بيهربوا من شياطين في العالم التاني. واول ما دخلوا عالم البشر كانت الصدمه، لا جثث الشياطين الطيبين اللي جابهم هنا مرميين في الارض. وبيلاقي منظمه داركم مواجهين اسلحتهم تجاههم، بس ماري خدت بالها منه. استنوا. وبتكلم الارنب وبتقول له هو انت مش بشري؟ بتعمل ايه معاهم؟ فبيقول لها احنا مش عاوزين اي مشاكل، احنا عاوزين ننجو بحياتنا ونعيش بامان. فبتقول له امان ايه؟ ده انت بتهرب الشياطين لعالمنا. ولسه بيكمل كلامه وبيقول لها انت مش فاهمه، دول مختلفين عن الباقي. فجاه الشيطان ضخم بيطلع من البوابه وبيقتل في الشياطين. فماري وبيت الجنوب بيصوبوا كل قوتهم على كل الموجودين وبيقتلوا في الشياطين وكمان بيصيبوا الارنب. والارنب مصدوم جدا بقساوه قلبهم. وماري تمسك قنبله وبترميها على الشيطان الضخم وبيهربوا من المكان. والقنبله بتنفجر وبتقتل كل الموجودين من غير رحمه. البشر مش اول مره يرتكبوا مجزره زي اللي حصلت في الاحداث دلوقتي، حتى في الماضي عملوا كده وقتلوا وسفكوا دماء شياطين ابرياء ما عملوش اي حاجه. وفي اليوم ده نجا الارنب من الانفجار، ومن يومها قرر انه ينتقم من داركم وعالم البشر بالكامل. ولبس ماسك الارنب وخلط حمض النووي بحمض الشياطين عشان يدي لنفسه قوه شيطانيه. ومن ساعه المجزره اللي حصلت دي مصمم على الانتقام من معشر البشر او خاصه داركم. وفي الوقت ده الارنب بيدخل الجحيم وبيروح يقابل مقاتل من العصر الاسطوري وقوته باين عليها مرعبه لاقصى درجه. والارنب بيقول له معلوماتك كانت صح، ده انت فعلا هو ابن سباردا. التميمه اللي كانت معاه نسخه منطبقه من التميمه اللي اديتها لي. وبيديله التميمه وبيخرج ازازه الدم وبيحط نقطه منها على التميمه وفجاه بتنفجر قوه جباره جدا منها وبيرجع التميمه للارنب وبيديله كمان ازازه الدم. والارنب بيقول ما كنتش اتوقع ان الاقي دم ابن سباردا التاني في العالم ده. ايه دم ابن سباردا التاني؟ معنى كده ان خدنتي عايش. والشخص ده بيقرب للارنب وبيمسك سيف سباردا وبيقول السيف ده يحمل قوه انت ما تستحقش انك تشتلها. وبعدها الارنب بياخد السيف وبيكون ماشي وبيضحك. بس يا ترى مين الشخص ده وازاي جاب دم اخدنتي؟ شكله كده وراه اسرار غامضه ستغير مجرى الاحداث. نيجي هنا لدانتي وماري اللي بيكونوا بيتكلموا، وماري بتكون ماشيه فدانتي بيقول لها انت رايحه فين؟ فبتقول له انا رايحه للارنب. فبيقول لها لا هو عاوزني انا، وبيكون مصر انه يروح. وفي اللحظه دي ماري بتصيب دانتي في رجله وبتزقه وبتدخله جوه الشاحنه عشان تمنعه انه يروح وبتقفل عليه وبتقول له انا هروح لوحدي وبتروح فعلا. نيجي هنا الارنب اللي بيكلم قائد الشياطين وبيقول له دانتي هيوصل قريب وكل اللي انا عاوزه انك تصيبه بضربه واحده، وبيكون عاوز بس قطره دم واحده من دم دانتي. وفي الوقت ده بتكون ماري جايه بسرعه كبيره بعربيه فبتصيب شاحنه عشان تغير مسارها وتقدر تنط عليها، وبتعمل كده فعلا وبتنط عليه جدا. والشيطان بيهجم عليها وخلاص هيسيبها، بس في اللحظه الاخيره بتنط من العربيه وبتفجر العربيه وبتفرتكه يا بنت اللعيبه. وبتقول للارنب انا مش جايه قاتل، لا انا جايه اتفاوض معاك. فبيقول لها ازاي؟ فبتخرج جهاز متفجرات وبتقول له حياه دانتي بين ايدي، لو ضغطت الزرار ده هفجر الشاحنه اللي موجود فيها، وانت طبعا مش هتحب ده لانك عاوز دمه. فبيقول لها وانت مقابل ده عاوزاني اوقف قتال. فبتقول له كمان هتديني التميمه. فبيضحك وبيقول لها انت جريء قوي على فكره، وبيرمي لها التميمه وبتاخدها فعلا. والمفاجاه الكبرى انها كانت بتضحك عليه وده مش جهاز متفجرات ولا حاجه. فالارنب بيقول للقائد اقتلها، فبيهجم عليها بسرعه جدا بس بتخرج سلاحها السري وبوم بتصيب صاروخ قوي جدا وبتطيره بعيد وبتقتل بقيه الشياطين وبتقتل الاول والتاني بس عددهم بيكون كبير جدا. وفي اللحظه دي واحد بيصاب قوه في كتفها وبتكون لسه واقفه هتهجم عليه. فالارنب بيضحك وبوم بتحس بألم شديد جدا وبيغمى عليها وبتقع على الارض وبتكون الضربه اللي اصابتها دي مسممه. وبيقول لها ما تقلقيش مش هتموتي بس مش هتقدري تتحركي لفتره. وبياخد التميمه منها تاني وبيقول لواحد من اتباعه يخلص عليها وبيمسكها فعلا وبيرفع سلاحه وخلاص يطير رقبتها. بس في اللحظه دي حد بيصيبه بضربات كتيره وبيدخل عليهم وبيفرتكهم واحد ورا التاني بسرعه كبيره جدا. وايون ها قد وصل اخيرا بطلنا السفاح دانتي. والارنب بيقول له اسمع يا دانتي قبل ما تقاتل عاوز اوريك العالم بتاع ابوك واللي انت ما تعرفش عنه حاجه. وهناك الملك مودونوس اللي امر بقتلك انت واخوك وامك. تعالى وهتشوف بنفسك الجحيم اللي الشياطين الضعفاء عايشين فيه، والبشر والحاجز ده حرمهم وسجنهم في الجحيم ده. وبيروح مع الارنب واول ما بيدخل عالم الشياطين
الشياطين ما بيقدرش يتنفس، وده بسبب ان الهواء مسمم، وبيكون ده انت راجع تاني لانه خلاص مش قادر يتنفس. بس الارنب بيوقفه وبيقول له لا لازم تشوف، دي نتيجه افعال وخيانه ابوك سبارتا لاهل جنسه. وبيصيب دانتي وبيرجعه لعالم البشر، وبيروح وراه وبيقول له اديك شفت بنفسك، ده جزء صغير من جحيم العالم ده. وبيقول الجهاز ده انا اخترعته، وده اللي بيفتح البوابه، بس ما بيقدرش يستحمل اعداد كبيره من الشياطين، فعشان كده لازم الحاجز ده يتدمر ويختفي. فدانتي بيقول له بس انت كده هتتسبب في اباده جماعيه، ولو عبرت كل الشياطين للعالم ده فكل البشر هيموتوا. فالارنب بيقول له انت لسه مش فاهم، في ملايين بيموتوا دلوقتي جوه الجحيم ده، فانت عاوز تحمي البشر وتسيب الشياطين الطيبين يموتوا لمجرد بس ان مفيش مكان تاني يهربوا ليه بسبب الحاجز ده. فدانتي بيقول له انا اسف بس هختار ان انقذ ملايين البشر احسن. فالارنب بيامر كل الشياطين يهجموا على دانتي، ودانتي بيهجم عليهم هو كمان، وبيفشخهم واحد ورا التاني ومحدش قادر عليه. بس في اللحظه دي بيجي القائد من بعيد وبيهجم عليه بسرعه، بس دانتي بيتصدى ليه، فالقائد بيطير سيف دانتي في لمح البصر، ودانتي بيحاول يتفادى كل هجماته وينط بسرعه، وبيروح يمسك سيفه وبيبادل ضربات سريعه جدا. والارنب بيقول قطره دم واحده، انا عاوز نقطه واحده بس. والقائد بيزق دانتي لعالم الشياطين وبيروح وراه، وبيتبادل ضربات قويه جدا، ودانتي مش قادر يقاتل بقوه بسبب الهواء المسمم، بس بيهجم على القائد وبيزقه وبيرجعه تاني لعالم البشر. وفي اللحظه دي ماري بتتحرك وبتمسك سلاحها وبتصوب على الارنب، بس بيتفادى هجومه في اللحظه الاخيره وبيصيبها بقوه. وبعدها دانتي والقائد بيدخلوا الجحيم، والارنب بيقول روحوا وراه وقتلوا دانتي. وبيروح لماري وبيقول لها ايه يا ماري، شكل السم مش مؤثر فيكي. فبتقول له انت منافق، انت بتقاتل وبتعمل كل ده عشان تنتقم من داركم. فبيقول لها وما سالتيش نفسك ليه، بس دلوقتي يجي الوقت اللي هعرف بيه عن نفسي، انا اسوأ ما انتجتيه يا ملازمه ماري. وبيشيل القناع من على وشه، وكانت الصدمه. ماري مش مصدقه، ده انت البشر اللي كنت مع الشياطين من سنين طويله، انت لسه عايش ازاي؟ وبتفتكر الكارثه اللي عملتها وقتلها لشياطين ابرياء ما لهمش ذنب في حاجه. وبيقول لها انا عايش بطلوع الروح، وبحتاج نقل دم بشكل مستمر عشان افضل عايش، وكل ده عشان اقتلكوا واحد واحد. يا من قتلتوا عيلتي اللي عشت معاهم وحرمتموني من صحتي وكل حياتي. فبتقول له انا ما كنتش قصدي، ما كنتش اعرف انك ما كانش هدفك انك تحاربنا بالشياطين دول. فبيقول لها خلاص اللي راح عدى وفات، وبيكون خلاص هيقتلها. نيجي هنا لدانتي اللي بيجري بسرعه كبيره جدا على البوابه عشان مش قادر يتنفس، والقائد بيجري وراه بكل سرعته، بس بيرجع لعالم البشر، واول ما بيتنفس بتصدى القائد بقوه كبيره جدا. وفي اللحظه دي دانتي بيظهر قوته الحقيقيه، وبيزق القائد بقوه اكبر، وبيدخل دماغه الجحيم، وبيشوف جهاز البوابه فبيخبطه وبيتدمر، وبوم البوابه بتتقفل وبتقطع راس القائد حرفيا. والارنب بيغضب جدا وبيقول مهما كانت الطريقه فاضمن لك انك هتنزف دم دلوقتي. وبيهجم بقوه كبيره جدا من سيف سبارتا، بس دانتي بيتفاداه في اللحظه الاخيره، وبيتفادى كل هجماته وبيقرب منه. بيديله بوكس واحد بيجيبه الارض في لمح البصر، وبيكون هيقع في البحر، بس دانتي بيجري بسرعه وبيمسكه. والارنب بيقول له انت كان بايدك انك تنضم ليا ونحل كل ده مع بعض، بس صدقني هتندم ندم عمرك كله لما تعرف وتشوف اللي هيحصل بعد كده، وعاوزك تفتكر الكلام ده كويس قوي. ودانتي لسه بيقول له قصدك ايه بالظبط. الارنب بيطير حبل التميمه وبيرمي نفسه في البحر، ودانتي بياخد التميمه. يا ترى الارنب كان قصده ايه بالكلام ده، وايه الكارثه اللي هتحصل بعد كده؟ وفي الوقت ده بيجي نائب الرئيس وبقيه القوات، وبيقول دي بدايه الحرب مش اكتر. شكل الراجل ده مش ناوي على خير خالص يا جدعان. ومن الناحيه التانيه الارنب بيطلع من البحر وبيشوف شيطان، فبيقطعه وبياكل خلاياه عشان يزود الدم الشيطاني في جسمه، وبيعمل كده فعلا، وقوته بتزيد اضعاف مضاعفه، وبيتحول لشيطان متوحش حرفيا. وهنا ماري بتتكلم مع دانتي وبتقول له صحيح هتعمل ايه بالتميمه؟ فبيقول لها مش هعمل بيها حاجه، هخليها معايا. وبيقول لها على فكره خليكي فاكره ان انقذت حياتك 3 مرات. فبتقول له لا مرتين، وبيقعدوا يتشكلوا مع بعض. وهنا النائب واقف مع رئيس الجيش، ورئيس الجيش بيقول له هو مين اللي قتل الجيش المرعب ده؟ فبيقول له الاثنين اللي هناك دول. فبيقول له طب والبنت دي مين؟ فبيقول له بنت دي آلة قتل، غضبها وكراهيتها للكائنات دي خلتها أداة قتل، بس لازم بين الفترة والتانية أخضعها وأفكرها بمقامها كويس. وبيروح لماري وبيقول لها فين سيف سبارتا؟ فبتقول له إنه غرق مع الأرنب في البحر. فبيقول لها بكده أنت فشلتي في مهمتك. فبتقول له أنا عارفة قصدك على إن فريقي ماتوا وأنا ما حذرتهمش، ولسه ما كملتش كلامها. بيقول لها لا مش قصدي على كده، هم أدوا مهمتهم. فبتصدم اوبا ده مش فارق معاه موتهم حتى. وبيقول لها التميمه فين؟ فبترضاش تتكلم. وده انت بيتكلم وبيقول مع الارنب، لما تلاقوها بقى ابقوا هاتوها لي. فالنائب بيقول الحرب خلاص حلت علينا واحنا ما كناش بنسعى للحرب. فده انت بيقول له بلا كلام فارغ، يعني انت بتقول انك مش بتسعى للحرب، طب ليه جامع كل الجيوش دي والشياطين ميتين قدامك اصلا؟ وبيكون ده انت ماشي، فالجنود بيرفعوا اسلحتهم. وبيقول لي ده انت اوعى تفكر انك هتمشي بالسهل كده، قوتك دي بتمثل لنا خطر كبير جدا. وفي اللحظه دي بيجي وحش مرعب جدا.
وده هو الارنب بعد ما تحول ومعاه سيف سبارتا وبيهجم على الجنود كلهم وهم كلهم بيصابوا عليه، بس ولا بيفرق معاه وبيقتل فيهم بكل وحشيه وبيهجم بقوه كبيره جدا. بس دانتي بياخد انزو وماري وبيستخبوا والنائب بيركب الطياره وبيكون بيهرب واندرز بياخد جهاز الارنب وبيهرب معاهم وبعدها كل الجنود بيتفرتكوا حرفيا ودانتي بيقول لانزو يهرب وبيعمل كده فعلا. وكده مش باقي غير دانتي وماري واللي بيهجموا على الارنب برصاصات كتير جدا بس ولا بتاثر فيه وبعدها الطيارات بتيجي وبتهجم على الوحش بس الارنب بيفرتكم بقوه مرعبه جدا. وماري بتقول لدانتي ان نقطه ضعفه في الجهاز اللي موجود على صدره لو دمرناه خلاص هيموت. وفي اللحظه دي بيهجم عليهم وبوم بيصيب ماري وبيطيرها بكل قوه وبيهجم على دانتي بس على مين يا معلم؟ دانتي بتصدله بقوه هائله جدا وبعدها بتبادل ضربات قويه ومرعبه جدا ودانتي خلاص هيدمر الجهاز بس بيمسكه وبوم بيطيره بقوه مرعبه جدا ودانتي بيقع مرمي في الارض ومش قادر يتحرك والارنب بيقرب منه وخلاص هيقتله. بس في اللحظه دي بيظهر انزو قدامه وكانت الصدمه الكبرى، الضربه بتخترق جسده وانزو خلاص بيخرج اخر انفاسه وبيقول مش قلت لك يا دانتي انا مستعد اضحي بحياتي علشانك. قد فارق انزو الحياه. وفي تلك اللحظه دانتي بيشتعل غضبا وبيمسك سيفه وبيهجم بقوه جباره جدا على الارنب وبيتبادل مع ضربات مرعبه جدا بتدمر الارض من قوتها. ولكن في تلك اللحظه الارنب بيمسك دانتي وبوم بيرزع بوكس وبيطيره بقوه جباره جدا ودانتي خلاص جاب اخره والارنب بيقول ايوه هو الدم ده اللي انا محتاجه. وفي اللحظه دي بتيجي ماري بطياره حربيه اهرب يا دانتي ودانتي بيجري بسرعه وبتطلق صواريخ قويه جدا بتفجر في الارنب ودانتي بينط وبيمسك في الطياره بس كل ده ما بيأثرش فيه. ايه يا جدع القوه دي؟ ده بيموتش يا جدعان وبيجري وراهم وبينط عالي جدا ناحيتهم وبيمسك الطياره وبيدمر فيها وخلاص الطياره هتقع بس دانتي بينط وبيرزعوا رجل بتوقعه وبيروح وراه وماري بتنط من الطياره في اللحظه الاخيره ودانتي مرمي في الارض والتميمه وقع هي كمان والارنب بيروح وبياخدها. اخيرا بيفعل سحر التميمه والسيف بتنفجر القوه الاعظم في العالم قوه الاسطوره سبارتا وبيظهر السيف بهيئته الاصليه. مش معقول يا جدعان. والارنب بيقول شايف العالم ده كله هيعمه الفساد والخراب بعد شويه صغيرين لما ادمج دم نسل سبارتا في السيف. فدانتي بيضحك وبيقول له دم نسل سبارتا كلهم؟ طب هتعملها ازاي دي وانت معكش دم؟ ولسه ما كملش كلامه دم فيرجل مش كده؟ دانتي بيتصدم انت عارف اسم اخويا منين؟ وبيخرج دم اخو دانتي وبيدمجه مع السيف. ازاي فيرجل اخويا ميت من سنين؟ فالارنب بيقول لا يا دانتي اخوك فيرجل لسه عايش. اوبا صدمه تلو الاخرى. وفي اللحظه دي الارنب بينطلق بسرعه مرعبه جدا على دانتي بيخترق جسم بقوه جباره جدا. الان سيشهد العالم كله المعنى الحقيقي للقوه والجبروت ودم دانتي بيختلط مع دم اخوه بتنطلق قوه هائله جدا. الكابوس اللي محدش كان بيتمنى بيحصل دلوقتي والحاجز بيختفي والعالمين بيتفتحوا على بعض. خلاص لقد حلت نهايه العالم. والشياطين ظهرت وبتدمر وتسفك الدماء في كل بشري بيقابلهم والكارثه الاكبر هي ان خلاص دانتي بيخرج اخر انفاسه. مش معقول يا جدعان خلاص دي النهايه. ولكن في تلك اللحظات ماري بترفع سلاحها وبتصوب على الجهاز اللي على صدر الارنب وبتطلق بكل قوتها ودي الرصاصه اللي كل امال البشريه متوقفه عليها. بتصيب الجهاز فعلا وبتدمره والارنب بيترمى في الارض وما بيكونش قادر يتنفس. وفي تلك اللحظه دانتي بيتكلم وبيقول ما كانش المفروض تقول لي ان فيرجل عايش عشان دلوقتي انا لازم اعيش وقتلكوا لحد ما الاقيه. وبيقف وبيخرج سيف سبارتا من جسمه وبتنفجر قوه جباره جدا منه وبيتحول لهيئته الشيطانيه وبينطلق عليه بكل وحشيه بيفشخه حرفيا. والارنب بيخرج اخر انفاسه وبيقول افتكر كويس يا ابن سبارتا انت اللي اخترت اختيار غلط وهتفهم ان البشر دول ما بيحبكش وهيغدروا بيك. وده انت بيسمعش الكلام وبيغضب جدا وبيفلقوا نصين حرفيا وبيفصل التميم عن السيف والحاجز بيتفعل من تاني والشياطين بتختفي. واخيرا وليس اخيرا انتهت الحرب. بس هل فعلا دي نهايه الحرب ام بدايه لحرب اكبر بكثير؟ وبيمر الوقت وماري قاعده مع دانتي وقاعدين يتكلموا ودانتي بيقول الارنب قبل ما يموت قال لي ان اخويا عايش وهدفي دلوقتي ان لازم الاقيه وعادي لو عاوزه تيجي معايا ونقاتل مع بعض تمام ما عنديش مشكله. وبعدها بيكونوا ماشيين بس في اللحظه دي ماري بتقول انا اسفه يا دانتي بس لازم اعمل كده وبتسيبه من داره وبتخدره بحقنه البنج. يا بنت الغداره حتى لسه لحد دلوقتي الغدر بيمشي في دمها بس بتكون هيسلموا السيف ويدوا التميمه لدانتي بعدها. وفي الوقت ده بيحصل هزه ارضيه قويه جدا وبتكون دي بوابه فتحت لعالم الشياطين. وبنعرف ان لما اندرز ركب مع نائب الرئيس النائب عرف انه كان متعاون مع الارنب وخلاه يشرح له ازاي الجهاز ده بيشتغل. بس ليه بعد ما كل حاجه انتهت بيفتح البوابه من تاني وبيجهزوا صواريخ النوويه وبيهجموا بكل قوه ووحشيه على الشياطين الابرياء اللي جوه وبيدمروا فيهم. صدمتهم بكل معنى الكلمه. ماري مصدومه من وحشيتهم وبعدها حبسوا دانتي وجمدوه وبنوا مستعمرات في عالم الشياطين وقعدوا يعذبوا فيهم
اليوم. مش معقول يا جدعان، زي ما الارنب قال لدانتي البشر دول هم الشياطين الحقيقيين وهم الشر الحقيقي في العالم ده، وهم الجيش والسلطات الوحيد هو الاستعمار وبس، كما يحدث في عالمنا الحقيقي دلوقتي يا صديقي في ارض غزة. فهناك بشر كثيرين في هذا العالم لا يوجد في قلبهم ذرة رحمة، فهل خلاص كده ويعملوا اللي هم عايزينه ويطغوا في الارض؟ لا والله. ففي تلك الاثناء تشتعل نار بكل هدوء لتحرقهم وتبيدهم عن بكرة ابيهم. وبتمر الايام وهنا في مستعمرات البشر بيكونوا حابسين شياطين كتير جدا، وفجأة بيحصل انفجار قوي وحد بيدخل وبيسفك دماء الاف من الحراس ومحدش قادر يوقفه، وقوته جبارة جدا يا جدعان. وبيكون ده الشيطان اللي ادى للارنب دم فيرجل اخو دانتي، وبيحرك كل الشياطين وبيقول من النهارده هيبدأ عصر عالم جديد واحنا اللي هنحكم فيه ومن غير اي رحمة. وبيظهر قوة فتاكة جدا وبيظهر شكله الحقيقي وبيقول كل جيوش وسلطات البشر ما يعرفوش الرعب اللي جاي لهم قريب، وانا الرعب ده. واحب اعرفكم عن نفسي، انا فيرجل ابن سبارتا. صدمة بكل المقاييس، ده فيرجل اخو دانتي وشكله هيولع الدنيا على الاخر. بس للاسف يا صديقي هنا انتهت حلقتنا، وده الجزء الوحيد اللي نزل من الحكاية الاسطورية دي، بس لسه في جزء تاني قريب هينزل، فعاوزك تقول لي رايك في الكومنتات واستنوني في حكايات اجمد واجمد. وما تنساش يا صديقي الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، واراكم في لقاء اخر، ويلا سلام.